يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين। अल्लाह ताला हम सबको अपने हबीब के तवस्सुल से नमाज जुमा की पाबंदी करने की तौफीक अता फ़रमाए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात पे अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन।